السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم فيديو جديد اليوم ان شاء الله. غادا نوريكم التمر، غندير لكم كيفاش غنقادو في هاد الشكل هذا، كيفاش غنقادو فيه نحطو فيه، ونوريكم الطريقة ديال التعمار ديالو. راه عادية mais غادا نوريكم، غنشاركها معاكم. عندي هنايا شوية الكركاع، عندي شوية l'acajou، عندي شوية ال pistache، وعندي الورد البلدي هنايا، وعندي هنا العقدة ديال اللوز راه درت ليها الملون باش ولات ليا في هذا اللون هذا، وعندي التمر انا خويته من قبل، وعندي هنا انواع ديال العقيقة، عندي هذه في الضيه، وعندي هذه في الشويبه، وعندي هذه في الذهبي، وعندي الجليكوز باش غادا نلصق هاد العقيقة هذه، وعندي ال cure-dent هو اللي غادا نثبت به في هاد السيبوره اللي عندنا هنايا. دابا ياش غنبداو؟ غادي نعمروا اللوز. غناخذوا العقدة ديال اللوز وغنديروها وسط التمر بهاد الطريقة هذه، غنخليوه هنايا باين باش غادي نحطوه، غنقادو فيه هنايا كل حاجة منها شوية. كما قلت لكم غناخذ العقدة ديال اللوز نديرها في قلب ديال التمر. صافي، دابا من بعد ما غنوريكم الطريقة ديال كيفاش غنزوقو، واخا انا مازال ما كملتش mais انا غادي نوريكم، نبدا معاكم ان شاء الله. هنايا غناخذ غليكوز. صافي، من بعد ما عمرتهم غناخذ غليكوز وغنحاول غنستعمل يديا لان الشيتا ما غنحاول ندير هنا الجليكوز باش نلصق عليه كما كتشوفوا. صافي، هنايا غناخذ l'acajou غنحطو بهذه الطريقة هذه، غندير 3 في كل وحيده. ها هو الشكل ديالو، هذا الشكل الاول ها هو. غنوريكم دابا بالكركاع نفس الطريقة، غناخذ الجليكوز هو اللي غيثبت لينا. صافي، دابا غناخذ الكركاع، غندير الكركاع هكا بحال كنديرو عرض ماشي على الطول، بهاد الطريقة هادي. وهاد الشيء هاد الجناب هادو اللي بقاو لينا هنا خاويين غنديرو فيهم شوية د العقيقة بحال هكذا. الشكل كيفاش كيجي، نحطو حدا ليه حتى ديال. دابا غنديرو شكل اخر بنفس الكيفية. غنديرو دابا ال pistache، غناخدو الصوصه ديال ال pistache كل وحده قسمتها على جوج، وهذا نديرو بهاد الطريقة هذه. ها هو الشكل ديالو، وحتى هو بنفس الطريقة. الا بقاو ليا هكا شي جنيبات باينين هنا غادا ندير لهم هنا شوية د العقيق. هو الشكل ديالو كيفاش كيجي. الشكل الثالث هنا غنوريكم شكل اخر. الجليكوز هو اللي كنستعنوا به باش كيثبت لينا مزيان. هنا غناخذ الورد البلدي وغادي نستفوه بحال هكذا، وحده فوق وحده كيف ما كتشوفوا. اللي كبيرة كنقسموها على جوج، حتى هو بنفس الطريقة. ها هو. ودابا غنوريكم عاوتاني الشكل اخر. يعني درنا هنا 4 ديال الشكيلات. هذا غنديروه بالعقيقه في الشيبي. غادي نحطوه بحال هكذا في العقيقة. صافي كنحاولوا نقادوه. ها الشكل ديالو، نحطوه حتى هو حداهم. غناخدو شكل اخر. وغنديروه بالعقيقه في الذهبي هادي كيف ما كتشوفوا هكذا. نحاول حتى هي نقادها بنفس الطريقة، تجينا غير في البلاصة اللي فيها. هنايا غناخذ ال cure-dent وغادا نبدا نثبت، كنمشي على شكل هكا طولي، غنعلي واحد شوية. كندير في ال cure-dent ديالي ونلصق في التمر كما كتشوفوا. كنحاولوا نجيبوا وحده على وحده باش تجي مقاده بنفس الطريقة. غنثبت cure-dent وناخذوا حبه ديال التمر وحنا طالعين. دابا هنايا من بعد ما عمرت هذا هانتوما كيفاش كتشوفوا كيفاش كيجي. دابا كنقاد هنا في ال cure-dent باش غادا نعمر الصف الثاني، وغنستمر بنفس الطريقة. كنحاولوا ندخلوا هاد les cure-dents هادو وعاد كنبداو نلصقوا عليهم في التمر ديالنا. كنحاولوا نمشيو مقادين مع الصف كيف ما كتشوفوا باش يجينا الصف مقاد. هنا كما قلت لكم راه كتبقى غادي الفوق وكيصغر هاد البلاصة هادي، يعني ما كتهزش ال quantité. كاين هنا فين كتهز بزاف. وكاينه واحد الطريقة اخرى اللي بغى هكا انه ما يجيبوش مقاد، يجي يمشي هكا، يعني هو داير هكا، فهمتي، على شكل دائري. نعمر هنايا ونحط وحده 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 هكا وانا غاده حتى نكمل الدورات كاملين تنطلع هنا للفوق. يعني كل واحد يدير داكشي اللي جاه ساهل. دابا هنايا كنلصق في التمر ديالي. وكاينه واحد الطريقة اخرى انكم كتمشيو بشكل مائل، كيجي هكا بحال كتمشي هكا. يعني كاين عده طرق، يعني كل واحد يشوف داك. انا بالنسبة ليا الطريقة كتجي زوينة وتشكل هكذا كيجي زوين، ومين اللي بغى يبدل يعني يدير منظر اخر يدير منظر اخر. بالنسبة للثمن ديال هاد الفرشيه هادي راني خديتها بحال هكا، انا اللي لصقت لها هاد الشيء هذا، خديتها هكذا بيضة، خديتها ب 55 درهم باش خديتها، ولصقت ليها هاد هنايا هاد السينته هادي، ودرت لها هنا ديك الاسم ديال هنايا، قاديت ليها مع هذا غنخدمو في واحد البيفي، درت لها الاسم ديال الوليد. صافي هنايا كنلصق في التمر ديالي. هنايا كنستمروا بهاد الطريقة هادي حتى كنكملوا التمر اللي عندنا كامل اللي déjà اللي عمرناه. التمر ديالنا المعمر اللي وريتكم الطريقة ديالو، ها هو الشكل ديالو كيفاش كيجي هنايا. هنا حقاش درت الشيبي على ود البيفي اللي قلت لكم غنحضر، دخلت فيه شوية الشيبي والذهبي، ودرت هنا ال acajou الكركاع pistache قطعته على هذا الشكل هذا، والورد البلدي ديالنا. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الشكل ديالو. هذا كاقتراح اقترحته عليكم، بغيت نشاركه معاكم، كنتمنى يعجبكم ان شاء الله.